أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملقه وبقائه يا حي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملقه وبقائه يا حي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. أعوذ بكلمات الله التامة من كل شيطان وهامة ومن كل عين لامة. يا حي حين لا حي في ديمومة ملقه وبقائه يا حي. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.